اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات. ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لنا هذا العطر، شوفوا هذا العطر اسمه نيش، ما شاء الله عطر يخبل. هذا عطر يخبل ما شاء الله. عطور متنوعة وبأشكال عديدة. اللي يريد عطور خلي يطب لنا على الواتساب او يجينا على البث اذا الله سهل. دائما بثنا راح يكون ندز على الواتساب. اللي يريد البث يشاهد يطب لنا على الواتساب، نعطي اوقات البث. هلا ومرحبا. لان اوقات احنا ما مو ثابتة الاوقات اللي عندنا. هذا اسمه ايفوك، مو ثابتة الاوقات مال البث، فيعني دائما ندز رسائل للمتابعين بين اوقات البث وننشر هنا على حاله الواتساب. ما شاء الله، صلاة على محمد وآل محمد. اكو قناة عندنا على الواتساب، اللي يريد يدخل لها خلي راسنا على الواتساب، احنا بالخدمة. احنا بننشر بيها شغلات رخيصة. ما شاء الله ما شاء الله، صلاة على محمد وآل محمد. هلا هلا شباب، هاي القطعة سعر القطعة راح تكون بالجملة، راح نسوي لكم تخفيض بها على 4500، ماتش 4500 القطعة. الكرتون عدده 100 قطعة يصير ب450,000. ما شاء الله. شوف جاسم للعطور، هذا جاسم للعطور. ما شاء الله ما شاء الله، صلوات على محمد وآل محمد. شوف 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 الجمال، شوف هذا من أطياب الشيخ بلاك حبايبي. وعندنا عطر الأطياب الشيخ، يريد أطياب الشيخ هذا موجود عندنا وإحنا بالخدمة. هلا مرحبا. الكاريزما طبعا، هاي الكاريزما هاي سعرها 120,000 حبايبي. ما شاء الله، صلوات على محمد وآل محمد. عطور بأنواع وأشكال، اللي يريد خلي يطب لنا على الواتساب. أيضا يتوفر عندنا مكياج، مكياج بأنواع وأشكاله، علاقة علاقة متروسة العلاقة، كلها مكياج، كلها مكياج وماركات. يعني أي قطعة تطلعها منه ماركة، ما تريد لك قطعة مو ماركة ماكو، كلها ماركات. ها شوف شوف، صلوات على محمد وآل محمد. هاي كلها ماركات كويتية. هلا هلا هلا. استعمله طبعا، استعمله حلوة مكياج، اللي يريد احنا بالخدمة. علاقة متروسة تارس. اما عندنا هاي الماكينة الرائعة المعدلة سنجر، هاي نوعيته، اللي يريد شتريد موجود، عطور مع عطور. عندنا هاي علاقة مال عطور انواع واشكال، احنا بالخدمة، كلها ماركات. هلا هلا ومرحبا، اهلا وسهلا.